هاد la frange هذه تاع السكان تاع تيزي وزو وبجايه ولا la Kabylie en général، هاد السكان هادو هاد comment il est malhonnête وكيفاش كيما يقولوا خداع. C'est des gens خداعين يخدعوا روحهم déjà. دوك نوري لك هكذايا، نعطيك كيما يقول لك infidèle, infidèle sur tous les plans. C'est des gens infidèles. Pourquoi? Parce qu'ils n'ont pas de culture politique, ils n'ont pas de culture. ما عندكمش une culture politique. تقولوا احنا مع les peuples opprimés، بصح من بعد انتم تمشوا مع ceux qui oppriment les peuples. هذه وحده. شوف une vidéo هنايا في la fête du Québec، هنايا علام من علام تاع الكيباك، من علام تاع تمازيغت، هكذايا في الوسط مكتوب amitié Québec Kabylie, de Delorimier à معطوب الوناس, même combat. تبعوا مليح، هاي لك شوفوا. هكذا هاد الشعب القبائلي هذا اللي هو هنايا في مونريال، اللي الحق avec beaucoup الاخر تاع الغاشي en famille وكذا، هو يقول لك انا نحارب و je combats وكذا pour la liberté, l'indépendance de ma nation, la Kabylie، هذاك ال territoire هذاك. بصح il vient à 12 000 kilomètres pour combattre, c'est faux. جاي 12 000 كيلومتر تخلي ارضك وتجي تقول لي نحب، تقول انت ارضي زعما تخليها وتقول لي نحارب. Non، عايشين مليح هنا، اكل شرب نرقد، ولادكم يكبروا هنا، c'est fini. انا à la limite نقول لكم غير زيدوا رواحوا، غير فرغوا البلاد، غير فرغوها. Parce que واش داروا اسرائيل للفلسطينيين؟ خرجوهم، هجروهم، ما خلاوش يعاودوا يولوا الاراضي ديالهم، les terres تاعهم. انتم كنتوا تخرجوا وحدكم، يقول لك خلي روح تحلالكم. Bien sûr ماكو عايشين هكذا وتبيضالي les aides sociales وكذا، كان كلش en avant bricolé و bien كو عايشين مع les Québécois، ما تولوش كاع تخمو على بلاد قبائل، ديروا غير الهول برك هنا, c'est tout. شوف كيفاش نتوما vous êtes infidèles. Non seulement vous êtes infidèles à la révolution algérienne هكذايا اللي جابوا الاستقلال تاع الجزائر، et vous êtes infidèles même envers votre terre d'accueil اللي حكموكم هنا، يجابوكم. كيفاش؟ شوف، انت من بلاد القبايل، تقرا في l'Algérie باطل، université واش حبيت، جيب un diplôme algérien avec un passeport algérien هكذايا، تقبل ديبلوم وندي passeport algérien هكذايا، الله يبارك. نروح l'ambassade تاع الكندا، l'ambassade du Canada ماشي du Québec، هكذا تروح demander un visa en tant qu'Algérien هكذايا، tu demandes un visa d'immigrant pour le Canada. Donc tu as un passeport algérien avec un diplôme. Tu présentes le diplôme هذاك، يشوفوا بلي عندك un niveau، عندك un métier، عندك كذا، عندك ce que tu veux، عندك دراري، عندك كذا، يقول لك مليح هذايا. هذا عنده دراري، ولادو يكبروا هنا، c'est bon يولوا canadiens، y a pas de problème، خليهم يعيطوا والديهم، ماشي مشكل، هما ils visent comme ça. هما يقول لك حنا c'est malgré la génération الاولى اللي تجي هذه عيانه، بصح حنا نربيو ولادهم هما اللي يولوا canadiens، parce que يسحقوا الدراري هما. والديبلوم تاعك هذاك وكذا اللي عطاهولك l'Algérie باطل هكذايا. بعد تقول لي الدولة سرقه والدولة ما دارش l'infrastructure والدولة ما دارش كذا، وانت راك سرقت الدولة الجزائرية وسرقت الشعب الجزائري. جيت تعيش لهنا في كندا وتقول انا ندير l'indépendance نتاع la Kabylie. Donc هادو كاع dans le contexte algérien هكذايا. تجي لكندا، le Canada يعطيك une résidence, il t'accueille. تجي الكيباك bien sûr, parce que c'est francophone، ما تقدروش تروح وين anglophone، تقعدوا toujours بيناتكم وين نهضروا français وين نقدروا ندبروا راسنا، c'est légitime, y a pas de problème. هذه كي تجي لهنا لكيباك تدور على كندا، تدور عليهم، تولي تضارب على l'indépendance تاع الكيباك اللي انت tu n'as rien à voir معاها، ما عندك حتى دخل معاها. تسمى زيد تجي هنا باش دير le séparatisme dans une terre d'accueil اللي le Canada هو اللي عطاك le passeport. بصح انت tu es infidèle، تخدع le Canadien هذاك وتجي تقول له de Delorimier اللي حارب l'Union canadienne اللي حب يديرها لورد واسمو هذاك رامزي دالوسي تاع l'Angleterre، اللي يحب يدير هو l'Union canadienne باش يبني كندا. Delorimier, Papineau, tout ça معروفين. Les années 1800 هما اللي كومباتاو باش ما تكونش l'union تاع الكندا. C'est des séparatistes كيما يقولوا، اللي ما قبلوش l'union تاع le Canada، كيما اليوم نتوما نقولوا ما كونش قابلين l'union تاع l'Algérie هكذايا soi-disant. بصح نتوما هنايا خدعتوا الكندا، تسمى خدعتوا l'Algérie بال passeport algérien، بال diplôme algérien، رحتوا l'ambassade canadienne، ديتو الفيزا pour l'immigration، تجي لهنا لكندا، تنصالي في الكيباك، تدي la citoyenneté canadienne هكذايا، ومن بعد ضرب الكندا. سبحان الله، incroyable vous êtes. زعما حنا de Lorimier à معتوب الوناس، تسمى حنا رانا معاكم pour l'indépendance du Québec. ما يخرج من les Québécois، ils demandent plus ça. Les Québécois يحتفلوا بهذيك l'affaire du Québec وكذا، mais داو référendum ça fait des années، ما نجحوش، خاطر كاين les anglophones québécois aussi، ما ربحوش ال référendum. Le Parti québécois اللي ضرب على l'indépendance تاع الكيباك، ال PQ راح كولا كاع، راح بوني ماروا، راح كدا. ما عندكمش une culture politique، ما تعرفوش كيفاش تمانوفريو. جاي هنا تدور على كندا، في كندا ما يخزرش فيك كاع، ومن بعد تقول la Kabylie. هذاك واحد تلعب على روحك. انت جيت لهنايا دخلت روحك dans un problème interne، جيت تاكل وتشرب وقابلناك وعطيناك citoyenneté canadienne وجبناك للخير والعز وكذا باش تخدم وتبارتيسيبي la construction du Canada، وليت تكسر في كندا. ضربني في الظهر، قولي نحتفل بالكيباك، نقول لك oui، la fête du Québec نحتفلوا بها. La fête du Québec نخرجوا la crème، les chansons، واسمو، les concerts، feux d'artifice، participer une fête. Mais يقول لي واحد par exemple انا: monsieur, vous êtes d'où؟ Je suis algérien. Qu'est-ce que vous dites l'indépendance du Québec؟ نقول له c'est pas mon problème, c'est un problème québécois, canadien. انا pour moi c'est le Canada qui m'a accueilli. Dans le Canada كاين Nouveau-Brunswick، كاين le Québec، كاين l'Ontario، كاين كذا، كاين Colombie-Britannique، كاين Nouvelle-Écosse، كاين كاع هاد les provinces. Pour moi انا ضيف عندكم، ما نقدرش ندخل بيناتكم باش نسيباري بيناتكم. عيب، une honte، عيب. Le Québec كيما la Kabylie, mais non. Les autochtones شكون هنا؟ Les Québécois, les anglophones. Les autochtones هما les Indiens، على بالكم كيفاش راهم عايشين هنايا. هذوك هما les autochtones, ce n'est pas les Québécois. Les Québécois, c'est pas des autochtones. Bon, كاين اللي يتخلطوا معاهم les mariages, mais ماشي بزاف. ما عندكمش culture politique، ما عندكمش même pas une culture historique، ما تعرفوش l'histoire، ما تقراوش، ما تبوكينيوش. جاي البلاد ما على بالكش صاري فيها. زعما le Québec راه il va me soutenir la Kabylie. Le Québec, il est pas puissant باش يسوتينير la Kabylie. مهبول نتايا. SNC-Lavalin شكون يعطيها les marchés في الجزائر؟ La Kabylie. فرحات مني هي ال gouvernement algérien هو اللي يعطيهم les marchés باش ياكلوا. اش بيك محمد؟ Qu'est-ce que tu as à leur donner نتايا؟ ما عندك والو. Tu n'as rien à leur donner. كندا يكرهوكم. Les Canadiens يقولك شوف هادو جاو ياكلوا ويشربوا، عطيهم. يقولوا non, mais c'est pas grave, même nous, ils viennent avec un passeport algérien, quand ils arrivent ici, je suis pas algérien, je suis kabyle. ومن بعد les vacances يحكم passeport algérien ويحبط للجزائر يجوز les vacances، ويقول لك انا حبيت la Kabylie indépendante. قاعد بيا انت عشت كيباك، حبيت la Kabylie indépendante. بركا ما تكذبوا. تحب هنايا عايش هنايا وخلاص اسكت. حنتولوا الجزائر زعما نتوما jamais. خلاص ولفتوا هنا، ولادكم يكبروا هنايا normal، يولوا québécois ويدخلوا intégrer. السلام عليكم، هذا ما كان. Jamais تعاودوا توليو. نتوما اللي ما تحبوش توليو وتعاودوا تحبطوا الجزائر ب les passeports تاعكم vacances، والدولة ما تهضرش معاكم ودخلوا خرجوا. يعني vous n'avez pas de principe، ما عندكم aucun principe, vous n'êtes même pas fidèle la parole ديالكم. خاطش انت كي تروح des citoyenneté canadienne واش تقول؟ Tu portes allégeance à la reine d'Angleterre، تحب ولا تكره. وال Québécois، ال Québécois ما يقبلكش. ال Québécois تحب ولا تكره، ما على بالوش بيك. ال Québécois كي تجي انت تمانيفيستي مثلا، les manifestations هنا في مونريال مثلا، دوك نوري لكم، شوف دوك نوري لكم سمير. شوفوا هذيك اللي بالجبه، ما تقولش مانوش دوك تاع كندا هذه. شوفوا الله يرحم باباكم، شوفوا شوفوا الله يرحم والديكم، شوفوا. في مونريال، شوفوا نوريكم. شوفوا واش راكم تغنوا: Kabylie indépendante، Kabylie indépendante، Kabylie. بصح هاد الأغنية تاع قبايل، هذه أغنية تاع العرب، هذه موطني. مزعزعين مزعزعين، حتى تحبوا تغنوا حاجة تغنوها تاع العرب، لاصق فينا لاصق فيكم أكثر من les Algériens كاع. l'Algérie موطني هاد الأغنية، اسمع شوف. هيا قولوا لي، c'est tout simplement ridicule، tout simplement ridicule. Un Québécois تغلق له التاريخ انت في مونريال، تجي علامات Kabylie indépendante، pouvoir assassin et جادرميا Québécois راح الخدمة هكذا. Qu'est-ce qui se passe؟ استي tabarnak câlisse، c'est quoi ça؟ يقولوا له c'est manifeste pour l'indépendance de la Kabylie. يقول لك quoi؟ C'est en Algérie، c'est tabarnak. يقول لك importation de merde. يا كيفاش جاي انت من الجزائر لكندا لكيباك تمانيفيستي في الزنقة، déranger في ولاد البلاد؟ l'Algérie Kabylie indépendante، pouvoir assassin. ما يسمعش بك كاع، ما يسمعش بك كاع. زعما هاي راك مانيفيستي، هاي خلاص خلاوكم la police، droit de manifester، من بعد تدخل للدار، c'est tout. هذا ما كان. ما تعرفوش التاريخ، des ignorants مساكن، montagnards، c'est des montagnards. حبيتو ديرو révolution، هذا ما كان. يضربوا les rapports تاع l'ONU في l'Algérie، يقول لك شنو على les Kabyles sont réprimés. Ah oui، premier ministre واش يكون؟ قبايلي. Ah bon، توفيق le roi du DRS شو؟ قبايلي. تواتي واش؟ قبايلي. Mais يقول لك y a plein de Kabyles au pouvoir، comment vous dites que vous êtes réprimés؟ ما يامنكش، ما يامنكش خو. Mais نسخر بيها، premier ministre قبايلي، واش بيك؟ كيفاش تقول لي les réprimés؟ تبهدلوا في روحكم. تجي passeport algérien، diplôme algérien، تروح تخدع l'Algérie، تجي هنا تسب الجزائر هكذايا وتسب الشعب الجزائري كامل. كراح مع الدولة نقول لك معليش، حتى الشعب الجزائري تسبو، رديتو كاع colonialiste، رديتو كاع كدا. ومن بعد دوك passeport canadien، تحلف انت راجل، تحلف تقول انا je suis pour la loi canadienne وكدا، je me soumets aux lois canadiennes، les lois de la reine وكدا، مانيك je porte allégeance، je jure. تحلف قدامهم، تكذب عليهم، كي يفيقوك كذاب نتايا. من بعد تخرج برا تروح l'indépendance du Québec، Kabylie amitié avec le Québec، de Delorimier à محطوب الوناس. لا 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 c'est impossible تنجحوا هكذايا، impossible. C'est de la prostitution، ترقد مع من جات en avant بلا ما على بالك كاع les conséquences. C'est de la trahison هادية. Vous êtes seulement des traîtres، هذا ما كان. Vous avez trahi vos deux nations. La nation d'accueil تاعكم ضربتوها. كيفاش تحبوا نديروا فيكم، يديروا فيكم confiance القبائل؟ خداعين نتوما. Vous êtes des révolutionnaires، تحبوا l'indépendance، عرفتي الجبب تاعكم كاع كذا، تقولوا دير ال politique نتايا، دير ال politique بالجبه، et جدارميين، pouvoir assassin، موطيني موطيني. الاغنية تاع موطيني هذيك باب الواد شهادة. هاي سمعها لكم، هاي تكونوا انتم ما حبوش العرب، دوك عند العرب، دوك عند العرب، تدوكوش مع عند العرب. شوف دوك نوريكم، دوك نوريكم. هذه هي الاغنيه، باب موطني موطني، هذه هي الاغنيه. الباب الواد الشهداء، قل ماتوا 120 120 في تيزي وزو قتلوا. وحنا في اكتوبر في Alger شحال ماتوا؟ شحال ماتوا في اكتوبر؟ جبنا لكم حنا كي نوضنا جبنا لكم ال multipartisme والديمقراطيه، وسال فيها الدم وسال فيها كذا. وين كنتوا نتوما؟ وين كنتوا؟ كنتوا مخبيين، قلتوا خلوا العرب يتقاتلوا بيناتهم، Alger كاع قبايل. ودوكا قتلوا 120. احنا في الجزائر شحال ماتوا في اكتوبر؟ 500 personnes، 500 واحد. باخلي الارهاب اللي ضربنا. واش راك تهدر؟ واش كنت تهضر؟ Vous n'êtes pas des gens respectables, c'est tout. راني وريت لكم وعلاش خداعين. Vous êtes des traîtres. Nous, nous sommes le peuple kabyle et nous sommes le peuple kabyle. Et l'indépendance de la Kabylie et le colonialisme arabo-baathiste et le pouvoir central et l'armée coloniale. وانتم اوت عمراوات على البيرة راه نخبطوها اليوم عليها، تحيا la Kabylie indépendante. يا اخي قلبي يا اخي بوعفاس، يا اخي incroyable. وجيت تقولي انت احنا le MAK، l'indépendance la Kabylie irréversible. هذا ما كان، انتم تشكر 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 c'est tout. اقبلي دلالة la Kabylie، الكيباك زدقر دقر دق، ناكلو كسكس مع les Québécois، نديرو كسكس les Québécois، حنا Québec indépendant، vive la Kabylie indépendante، nous le Québec nous sommes dans la même histoire. Non, vous n'êtes pas dans la même histoire خويا العزيز، لا لا. Tu vois بك بك qu'il n'y a pas يا تحبوا ديروا politique بك بك، ما تعرفوش même pas وراكم رايحين. شبيك محمد؟ تمسخر ولا تجي تكذب على الناس؟ Donc vous êtes des traîtres. ماشي l'Algérie، خلينا نقولوا معليش، même الكندا، même الكندا. Vous trahissez même le Canada. تحلف خو sous serment، قولوا l'Algérie داروا لك وفعلوا كاع مع وكندا sous serment، نكذب عليهم كاع. واش داروا لك خو؟ راهم ياكلوا يشربوا في ولادك، كبروا في ولادك، قريوا لك ولادك. لا حول ولا قوة الا بالله. C'est incroyable خو. ايش تشوف؟ En tout cas شي حقائق برك. واللي عنده خصلة رجال عنده خصلة رجال، واللي عنده خصلة نبيوع خصلة نبيوع. السلام عليكم، on n'y peut rien، ما نقدروا نديروا والو. تهلاو في روحكم هكذايا، ما كاين fini les morts، ما كان والو، fini. Même نتوما كي تجوا من برا تجينيوهم les manifestants تاعكم، واش دير هذاك؟ Je m'en câlisse. انا يقول لك c'est quoi ça؟ C'est qui ça؟ Je m'en câlisse. يقول لك انا منهم، c'est quoi؟ تجي يروح les téléphones يدير les manifestations، quelle langue il parle هذا؟ منين جا هذا؟ Les Indiens ما داروهاش، انا l'autochtone ما يديروهاش en tout cas.